أهلا وسهلا على قناة مدرس مرائي. أنت هنا على قناتي ذات التدريب الأكثر شمولي للنطق الألماني. إننا نتناول في هذه السلسلة كيفية نطق الألمانية، مواضيع عديدة تستغرق أغلب الوقت بحيث لا يمكننا تناولها أثناء دورات اللغة الألمانية. أنا اسمي فيليب مدرس مرائي، وأعلم جيدا عن ما أتكلم، إذ أنني مدرس اللغة الألمانية للبالغين، وأمتحن أيضا الطلاب في الفحص الشفهي للامتحانات الألمانية. إن المشاكل الرئيسية للناطقين بالعربية فيما يتعلق بالنطق وبالإدراك السمعي وبالهجاء الألمانية تكمن في الحروف الصوتية. أما الحروف الساكنة نادرا ما يكون هناك صعوبة في نطقهم على الأقل، ولهذا السبب نركز على الحروف الصوتية في هذه الحلقات، يعني في الحلقات الحالية. واليوم نتعامل مع حرف صوتي آخر، ألا وهو الحرف إي. مبدئيا يلفظ الحرف إي مثل الكسرة في العربية، وأنا أعطيك الآن 3 أمثلة على ذلك. إن بمعنى في. مثلا أنا أسكن في كولن، مدينة كولن في غرب ألمانيا. Ich wohne in Köln. Ich wohne in Köln. In. Sinn. bin. على الفكرة أنا أنصحك بأنك تلفظ كل الكلمات معي. bin. إذا كانت لهجة المتكلم طويلة فهي نفس اللهجة في العربية، إذ تعادل لحرف إي، ونسميها في الألمانية الإي الطويل، das lange I. مثال على ذلك lieb. Du bist so lieb. كم أنت لطيف. ترى في كلمة lieb أن الحرف A أتى بعد الحرف E، ما يعني أن الحرف E يلفظ طويلا. تنتبه إلى الفرق في النسق الصوتي، يعني في الإي بين الحرف إي القصير والحرف إي الطويل. وكما ترى هناك رمزان مختلفان. لقد تم اختيار هذين الرمزين من قبل الخبراء، إذ أن حرف الإي الطويل ليس امتدادا للحرف إي القصير فقط، ولديه أيضا جودة صوتية مختلفة. ويقال بين الخبراء أن الحرف إي الطويل هو متوتر، وأن الحرف إي القصير عادة غير متوتر. وأنت ستلاحظ الفرق حينما تلفظ الواحدة تلو الأخرى. lieb bin lieb I bin lieb متوتر، bin غير متوتر. هل تلاحظ ذلك؟ ليس ذلك امتدادا فقط، إذ أن الناس العاديون يقولون هذا قصير وذلك طويل. وأنا أيضا أقول دائما في الصف langes I، يعني إي طويل، الإي الطويل langes I. لنكمل. Wiese. هل أنت تلفظ الكلمة؟ الفظ. لماذا تشاهد هذا الفيديو؟ لكي تتعلم اللفظ.
Schiene, Schiene, Schiene. الكلمة التالية هي idee. idee. هنا نرى الإي هو متوتر ولكنه أيضا قصير، هذا استثناء. idee idee. حسنا، إن العديد من الكلمات الأجنبية المتضمنة للحرف إي الطويل تكتب غالبا بلا إي إي. مثال على ذلك فيزوم، فيزوم. لا نرى هنا إي إي، لكن نلفظ الإي طويلا، فيزوم، فيزوم. وهناك أيضا عدد كبير من الأفعال المستعارة من لغات أخرى وتكتب مع ذلك مع الحرفين إي إي. مثلا telefonieren، telefonieren، telefonieren. هذا الفعل مستعار من لغة أخرى، رغم ذلك نحن نكتب إي إي. studieren، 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 studieren. عادة في الحياة اليومية نحن نقول studieren. telefonieren. servieren، servieren. وفي الحياة اليومية نحن نقول servieren، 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 servieren. ونجد كذلك عددا من الأسماء المستعارة التي تنتهي بالحرفين إي إي. مثال بيولوجي، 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 بيولوجي. جيوغرافي، جيوغرافي، جيوغرافي. إندستري، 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 إندستري. في نهاية هذه الكلمة لا يلفظان إي إي فقط طويلا، وإنما يشدد عليهما بيولوجي، جيوغرافي، إندستري. ولأسباب تاريخية يمد الحرف إي في بداية الكلمات مع الحرف ها وليس مع الحرف إي. إيا، أنتم. إيم، له. إين. هل تتذكر أننا تكلمنا في الحلقتين الأولى والثانية عن حرف الهاء التمديد؟ وإن لم تتذكر إلقي نظرة على كلتا الحلقتين مرة أخرى، هذا جد مهم. إن صيغة ضبط الكتابة للحرف إي الطويل هي: أولا، غالبا ما يتحد التمديد مع الحرف إي كما في فيزا، فيزا. ثانيا، وأحيانا بدونه كما في فيزوم، فيزوم. ثالثا، ومع كلمات قليلة ولكن غالبا ما ترد مع الحرف ها كما في إيا. ومن الكلمات المحبوبة لدي لأتأكد من الناطقي العربي قد تدربوا بشكل جيد هما الكلمتان ميت، ميت، متى، متى. كما ترى لا نعالج النطق فقط،
بل وأصول الكتابة والإدراك السمعي أيضا. 3 طيور بحجر واحد. توقف، لقد أعطيتك كثير من المعلومات، والآن أنا لدي سؤال لك. هل يمكنك التمييز بين الكلمتين ميت ومت؟ أخبرني في التعليقات.